حاب تعرف ولا حابة تعرفي إذا عندك سحر مأكول ولا عندك سحر مشروب. دوك نعطيك علامات وحسب وحسبي وميز وميزي. لا عندك هاد العلامات أغلب واش راح نهدر أكيد عندك سحر مأكول ومشروب. العلامات هما زيادة في الوزن. إذا كنت عادي، شخص عادي، الآن زدت في الوزن بطريقة رهيبة، راهي عندك نحافة، دير أي برنامج علاجي ما تسمنش، نحافة كبيرة. إذا راك تنوم روحك تاكل وراكي تنومي روحك تاكلي، إذا عندك تجاشؤ يعني تعملوا هاد الشيء بكثرة في الليل والنهار، إذا تخرجوا غازات بطريقة رهيبة خاصة بعد العصر أو صلاة المغرب، إذا الأسنان كانت جميلة والآن بدأت تتسوس وليتوا تنحوا الأسنان وتبلومبيو فيهم والفم أصبح تخرج منه رائحة كريهة، وإذا كان أيضا فيه انتفاخ في البطن ممكن جدا سحر مأكول ومشروب. لازم تديروا استفراغ بالماء والعسل ولا الماء وشوية نتاع قسط هندي على الريق خطرة في الأسبوع، بعدين عرضوا روحكم على راقي. الاستفراغ هو انك تشرب ماء مرقي فيه شوية عسل ولا عسل اصلي ولا شوية قسط هندي، تشرب على الريق لتر 2، كل واحد وش يقدر يشرب، وبعد نصف ساعة قم بالاستفراغ، يعني قي روحك.